دعاء عظيم للنبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك بإسمة المخزون المكنون المحجوب المرفوع الذي قامت به السماوات والأرضون وثبتت به الجبال الراسيات وجرت به البحار الزاخرات وبإسمك الذي به تعز وتذل وبإسمك الذي أنزلت به التوراة والإنجيل وبإسمك الذي أنزلت به الفرقان والزبور وبإسمك الذي تحي به الموتى وتميت به الأحياء وبإسمك الذي خلقت به جنتك ونارك وبإسمك الذي إذا دعيت به أجب وإذا سئلت به أعطيت وبإسمك الذي تأخذ به وتعطي وبإسمك الجميل الجليل الكريم وبإسمك العزيز الغفور الرحيم وأسألك بكل ما دعاك به كل ملك مقرب أو نبي مرسل أو رسولا مصطفى أو أحدا ممن خلقت من ذكر أو أنثى في بر أو في بحر في شدة أو رخاء في غم أو هم أو كرب في فرح أو ترح في سماء أو أرض في سهل أو جبلا أو عان خائف أو أسير مظلوم أو حزين مضطر في ليل أو نهار استجبت دعائه وكشفت بلائه ورحمت بقائه وحسمت شكواه فإني أسألك بحق لا إله إلا أنت وبحق أحب الأسماء إليك وأكرمها لديك وأعزمها عليك وبحق إبراهيم عليه السلام وما أنزلت عليه وبحق داود عليه السلام وبحق موسى عليه السلام وبحق عيسى عليه السلام وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وما أنزلت عليه وبحق جميع الأنبياء عليهم السلام وما أنزلت عليهم وبحق الراغبين إليك والطالبين ما لديك وبحق السائلين والعارفين وبحق المسبحين والمستغفرين وبحق المهللين والمكبرين وبحق الحامدين والذاكرين وبحق الساجدين والراكعين وبحق أسماءك كلها فأنت أمرت بالدعاء وتكفلت بالإجابة فمن الدعاء ومنك الإجابة ومن الطلب ومنك العطية فإنك تعطي من سعة وتمنع من قدرة وتعفو عن حلم وتأخذ بجرم يا شاهد كل نجوة ويا موضع كل شكوة ويا معتي كل حاجة ويا عالم كل سريرة ويا غافر الذنب ويا قابل التوب القاضي الأكبر ويا منزل القطر ويا كريم العفو ويا جوادا لا يبخل يا من لا يواري منه ليل داج ولا بحر عاج ولا سماء ذات أبراج اللهم إني أسألك بحق حجاج بيتك الحرام عاما بعد عام وبالركن والمقام والمشعر الحرام وبحق الملبين والداعين بالليل والنهار وبحق الحل والحرام وبحق النور والظلام وأسألك بإسمك الذي رفعت به السماوات بغير عمد مأسوس ولا محسوس وسطحت به الأرض على وجه ماء محبوس وأسألك بإسمك الذي دحوت به الأرضين فانبسطت بإذنك واستكرت بعلمك وأسألك بإسمك الطهري الطاهر المطهكر الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وأسألك بإسمك الشامخ الكدوس البرهان المبين الذي هو نور على نور ونور فوق نور ونور يضيء به كل نور وأسألك بإسمك الذي إذا بلغ الأرض شقت وإذا بلغ السماوات تفتحت وإذا بلغ الكرسي تغشع وإذا بلغ العرش اهتز وأسألك بإسمك الذي استويت به على عرشك وعلوت به على كرسيك وأسألك بإسمك الذي قام به عرشك وارتعدت منه حملته فثبتهم به وثبت به حمرت كرسيك وأسألك بإسمك الذي لقنته آدم عليه السلام بعد أن أخرجته من الجنة فرحمته به وتبت عليه وأسألك بإسمك الذي دعاك به إدريس فرفعته مكانا علي وأسألك بإسمك الذي نجيت به إبراهيم عليه السلام خليلك من النار وجعلت النار عليه بردا وسلاما وأسألك بإسمك الذي دعاك به يعقوب عليه السلام فرضت عليه بصره وأكررت عينه بيوسف وجمعت شمله به بعد الفرقة وأسألك بإسمك الذي دعاك به أيوب عليه السلام فكشفت بلاء وضره وآتيته أهله ومثلهم معهم وأسألك بإسمك الذي دعاك به عبدك موسى فمشى به على الماء وأسألك بإسمك الذي فلقت به البحر لبني إسرائيل وأغرقت فرعون ومن معه وأسألك بإسمك الذي دعاك به موسى عليه السلام من جانب اقتور الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة فكلمته تكليما واستجبت له وألقيت عليه محبة منك وأسألك بإسمك الذي دعتك به آسية امرأة فرعون فاستجبت لها وبنيت لها عندك بيتا في الجنة وأسألك بإسمك الذي دعاك به ذنون في ظلمات ثلاث فاستجبت له ونجيته وأسألك بإسمك الذي دعاك به داود عليه السلام في خطيئته وهو ساجد فغفرت له ذنبه وأسألك بإسمك الذي دعاك به سليمان عليه السلام إذ قال رب هبليم حكما لا ينبغي لأحدا من بعدي فاستجبت له وأعطيته وأسألك بإسمك الذي أنزلت به البراق على محمد المختار عليه وآله السلام ليلة أسري به إلى السماء وقلت له قل يا محمد سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وأسألك بإسمك الذي دعاك به حملة عرشك وكرسيك وبحق جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وبحق محمد عبدك ورسولك وبحق ملائكتك المقربين وأنبياءك المرسلين وعبادك الصالحين وأسألك بحق السماء والأرض وبحق الجبال والبحار وبحق الشجر والدواب وبحق الريح والهواء وبحق القلم واللوح وبحق القلم واللوح وبحق الزل والحرور وبحق القمر المنير وبحق البيت الحرام ويوم محمد وآل محمد عليهم السلام وبحق إبراهيم وآل إبراهيم وبحق فضاء اليوم القيامة وبحق فصل القضاء وبحق الكست والميذان وبحق الصحفي وبحق القلم وما جرى به وبحق اسمك المرفوع عندك الذي استأثرت به في علم الغيب عندك ولا تظهره لأحدا من خلقك ولم يطلع عليه أحدا من ملائكتك ولا نبي مرسلا من رسلك وأسألك باسمك الذي استكرت به البحار وقامت به الجبال وباسمك الذي يختلف به الليل والنهار فيظلم به الليل ويضيء به النهار وبحق الكرام الكاتبين وبحق الحفظ الموكلين وبحق السبع المثاني والقرآن العظيم وبحق الحمد لله رب العالمين وبحق سورة البقرة وآل عمران والنساء والمائدة وبحق الأنعام والأعرافي والأنفال والتوبة وبحق يونس وهود ويوسف والرعد وبحق إبراهيم والحجري والنحل وبني إسرائيل وبحق الكحف ومريم وطاها والأنبياء وبحق الحج والمؤمنين والنور والفرقان وبحق الشعراء والنمل والقصس والعنكبوت وبحق الروم والوكمان والسجدة والأحزاب وبحق الملائكة وياسين والصفاتي وصاد وبحق الزمر والمؤمن وحاميم السجدة وحاميم وعين سين قاف وبحق الزخرف والدخان والجافية والأحقاف وبحق سورة محمد صلى الله عليه وآله والفتح والحجرات وقاف والذاريات وبحق التور والنجم والقمر والرحمن وبحق الواقع والحديد والمجادلة والحشر والممتحنة والصف وبحق الجمعة والمنافقين والتغابن والطلاق والتحريم وبحق تبارك ونون والحقة والمعارج وبحق نوح والجن والمزمل والمدثة وبحق القيامة والإنسان والمرسلات والنبأ العظيم والنازعات وبحق عبسة والتكوير والانفطار والمتففين وبحق الانشقاق والبروج والطارق وبحق الأعلى والغاشية والفجر والبلد وبحق الشمس والليل والضحى وألم نشرح والتين وبحق العلق والقد ولم يكن والزلزلة والعاديات وبحق القارعة والتكاثر والعصر والهمزة والفيل والفيل وكريش وبحق أرأيته والكوسط وقل يا أيها الكافرون والنص وتبت وبحق كل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبحق الفلك والناس وأسألك بإسمك الذي علمته ملك الموت وقبد به أرواح الخلق وبإسمك الذي كتبته على صرادك عرشك يا من لا يخفى عليه سؤال سائل يا من لا يلهيه قول قائل يا من لا تنقص خزاءنه العطاية يا من هو كل يوم في شأن أسألك بإسمك الذي كتب على ورق الزيتون وألقي في النار فلم يحترق يا مفرش غم المغمومين ويا دافع عن المقروبين ويا مؤنس الموحدين ويا غياس المستغيثين ويا جار المستجيرين ويا ملاذ المتحيرين ويا جبار المتجبرين ويا رب العالمين أسألك بمعاقد العز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وإنفاذ وحيك في خلقك وإثبات حكمك في لوحك وعلم خلقك في قلمك وبإسمك العلي الأعلى العظيم الأعزق وأسألك بالرياح وما ذرت والبحار وما جرت والأرض وما أقلت والسماء وما أظلت وبحق الملائكة الأولين والآخرين وبحق المستغفرين أناء الليل وأطراف النهار وبحق إبراهيم خليلك وآدم صفيك وموسى كليمك وعيسى روحك وداود نبيك ونوح رسولك وميكائيل صاحب وحيك وإسرافيل صاحب نفخك وجبريل أمينك ومحمد صلى الله عليه وآله وعترته خيرتك من خلقك وبحق كل مناد وداع وبحق كل مسبح وذاكر ومصل وقارئ وشاهد وغائب وغريب وكل حاج ومعتمر من ذكر أو أنثى فيما مضى وفيما بقي من عمري وبكل اسم هو لك في بر أو بحر أو سهل أو جبل وبحق كل اسم دعاك به ملك مقرب أو نبي مرسل وبحق اسمك الذي لا تخيب من دعاك به إلا صليت على محمد وآل محمد وأحييتني وكشفت قربي وسترت ذنوبي وقضيت حوائجي اللهم صلي على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمداً وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صلي على ملائكتك المقربين وأنبياءك المرسلين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأرضين اللهم اخفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم في الخيرات وادخلنا وإياهما الجنات إنك سميع الدعوات يا أرحم الراحمين